عليكم كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اش اخباركم؟ اش كتعاودوا؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. كي غاديين مع رمضان؟ غلبكم ولا غلبتوه؟ انا الصراحه الحمد لله غاديين معاه بخير وعلى خير. اليوم جيت ان شاء الله باش نتقاسم معكم واحد الفيديو، ولكن قبل بغيت نشكركم على المتابعه ديالكم، على الجيم ديالكم، الكومنتات ديالكم، شكرا لكم بزاف. ويلا لقيتوني لبست حوايجي. ان شاء الله غادي نشريو، مش غادي نشريوها، حنا شرينا ديجا شرينا واحد الدار وغادي نصلحوها ان شاء الله بحول الله. وقلت ضروري ما غادي نتقاسمها معكم ونوريكم الدار الجديده. المهم بقاو معايا ما تشوفوا فين. انا لقيتوني عاد دابا خارجه باش نمشي للدار الجديده.